نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، أيها المسلمون، إن من علامة التوفيق والفلاح أن ينشغل الإنسان بنفسه وبعيبه عن عيوب الناس. نعم، إن من أعظم علامة التوفيق والسعادة أن ينشغل الإنسان بعيبه عن عيوب الناس. لماذا كان هذا من علامة التوفيق؟ أولاً، لأن من انشغل بعيب نفسه وبإصلاح نفسه فإنه سوف يصلح نفسه ويعالج عيبه. والمسلم مطالب بأن يسعى في تزكية نفسه وأن يترقى ويتقدم في عبادة الله تبارك وتعالى، كما قال تعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. ثانياً، لأن من انشغل بعيب نفسه وعرف نفسه ناقصة وفيه عيوب فإنه لا يمكن أن يتجرأ ويتكلم في عيوب الناس، لا يمكن أن يجلس الجلسات الطويلة أو القصيرة ويتكلم في فلان وفلان، فلان صالح وفلان غير صالح، فلان فيه كذا وفلان فيه كذا. لا يمكن أن يفعل ذلك لأنه مشغول بعيب نفسه وبإصلاح نفسه. قيل للربيع: ما نراك تعيب أحدا؟ فقال: لست عن نفسي راضيا فأتفرغ لذم الناس. وقال أبو بكر بن عبد الرحمن: لا يلهينك الناس عن ذات نفسك فإن الأمر يخلص إليك دونهم، ولا تقطع نهارك بكيت وكيت فإنه محفوظ عليك ما قلت. وقال الإمام مالك: أدركت بهذه البلدة، يعني المدينة، قوما ليس لهم عيوب فعابوا الناس فصارت لهم عيوب، وأدركت بهذه البلدة أقواما كانت لهم عيوب فسكتوا عن عيوب الناس فنسيت عيوبهم. أيها المسلمون، ومن شغل أحد بالناس وفي عيوبهم إلا خذل وحرم التوفيق. ثالثاً، أن من انشغل بعيب نفسه فإن هذا دليل على محاسبته لنفسه. ومن المعلوم أن من حاسب ربح، وقد أمر الله بمحاسبة النفس كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. وقال عمر: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوها قبل أن توزنوا. وقال الحسن البصري: المؤمن في الدنيا كالأسير يسعى في فكاك نفسه من النار. رابعاً، لأن من انشغل بعيب نفسه وبإصلاحها فإن هذا انشغال بالله تبارك وتعالى. والمسلم ينبغي أن ينشغل بربه، أن ينشغل بخالقه، كيف يعبده،
كيف يخلص له، كيف يترقى في مدارج العبودية، كيف يقيم دينه، كيف يصلح الناس ويحقق عبادة البكاء من خشية الله. ويكون همه حفظ القرآن الكريم والمحافظة على الصلوات الخمس بأوقاتها، ويكون همه وشغله العلم الشرعي والتزود منه ليعبد ربه على بصيرة وعلم. ولذلك نجد أهل العلم والعلماء الربانيون همهم طاعة الله وكيف يقوي الإنسان إيمانه بالله عز وجل. لا نجد عندهم كلام في فلان وفلان، لأن الله تبارك وتعالى هو الذي يعلم السر وأخفى ويعلم الصادق والكاذب. خامسا، أن من انشغل بعيبه فإنه لا يمكن أن يتكبر أو يستعظم أي عمل يقوم به، ولا يمكن أن يمن به، بل يرى أن أي عمل وفقه الله له فمن الله بتوفيقه وفضله، ولولا فضل الله لما قام بهذا العمل الصالح. سادسا، أن من انشغل بإصلاح عيبه فإن هذا يقود إلى التواضع والانكسار والخضوع لله تعالى، وأنه كما قال بعض السلف: إذا رأيت من هو أكبر مني سنا قلت سبقني للإسلام، وإن رأيت من هو أصغر مني سنا قلت سبقته بالذنوب والمعاصي. وقال بعض السلف: نحن قوم مساكين لولا ستر الله لافتضحنا. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. तालीम और तरबियत का बेहतरीन मरकज दारुत तक़वा एजुकेशन सिस्टम इस्लामाबाद।